قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال في موضع آخر شهر رمضان الذي أنزل فيه قرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ليس الحفلة المبجل الأفاضل والمستمعون الأقارب إن الحمد والمنة إليهما لله الذي استفاني منكم لهذه الخدمة وإن لم أكن أهلا وجديرا بهذا المنصب لقلة الموهبة وذيك البجاعة فها أنا أريد اليوم أن أخطب أمامكم حول الموضوع الصيام فالمرجو منكم الاستماع برغبة تامة سادتي وزملائي. إنكم تعرفون معرفة جيدة أن رمضان هو الشهر المبارك الذي كان يترقبه النبي الكريم وشد الترقب ويتهيأ ويشد له الميزان نحو قبل شهرين، وهذا هو الشهر الذي يفضل على الأشهر الأخرى لأن ثواب فريدة مثله سنة بوجه مستمر حتى جاء ذلك اليوم السعيد الذي أنزل فيه القرآن بهذه الآية الكريمة اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. إخواني الكرام، قد كتب الله سبحانه وتعالى صيام الشهر الميمون على المسلمين ليكونوا به متبرعين وتأتي به التقوى وليقضوا حياتهم ابتغاء بوجه الله دون اتباع الهوى، وهذا هو الشهر الذي يفضل على الأشهر الأخرى لأن ثواب فريضة فيه مثل 70 فريضة وتحتل النافلة مكان الواجبة في الأجر، وهذا هو الشهر الذي فيه يصفد الشياطين من الله تبارك وتعالى في السلاسل وفتحت أبواب الجنة وأغلقت أبواب النار. جعلنا الله وإياكم من الصائمين نهار رمضان ومن القائمين لياليه في الواقي ومن الذين ينالون بركة هذا الشهر الميمون ويقدرونه حق القدر. آمين ثم آمين. تقبل يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.